السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله على انكم تكونوا بخير وعلى خير في افضل الاحوال وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جايبه لكم واحد التصاميم راقية من القفطان المغربي العصري، تصاميم مختلفة، تصاميم بالوان راقية وكذلك تصاميم راقية. كنتمنى على ان هاد التشكيلة هذه اللي حطيت لكم هاد النهار هذا يتنال اعجابكم. حاولت على انني نغير لكم التشكيلة، ماشي بحال دوك التشكيلات اللي كنحط لكم، هذه مختلفة عليهم لا من ناحية الطرز، لا من ناحية التنبات، لا من ناحية الزواق المعلم، كذلك العقادي اللي مختلفين. المهم كنتمنى على ان هاد التشكيلة هذه اللي حطيت لكم هاد النهار هذا تنال اعجابكم. فاللي اول مرة غادي يشوف القناة ما ينساش الضغط على زر like، وما تنساوش تبارطاجيو فيديو مع الصديقات ديالكم باش حتى هما يشوفوا الجديد في القفطان المغربي العصري. كذلك ما تنساوش تخليو لي في التعاليق كيف جاتكم هاد التشكيلة هذه. كي كتلاحظوا الخدمة ديال هاد القفطان هذا، اللون ديالو كذلك الخدمة ديالو كيف دايرة، مطروز بالصقل الحر. هانتو كي كتلاحظوا الخدمة ديالو راقية زوينة بزاف. هانتوما هذا باللون الازرق، كذلك داخل فيه اللون الزهري، كذلك مطروز بالصقل الحر، العقاد بلديين هابطين حتى لتحت. شو الخدمة والتصميم ديالو كيف داير. هذا القفطان هذا باللون الابيض والطرز مطروز باللون الاخضر، كذلك اللون الاحمر منبت بالاحجار. هانتو كي كتلاحظوا هذا القفطان هذا باللون الازرق ومطروز بالصقل الحر ومنبت بالاحجار. هانتو هذا القفطان هذا حتى هو كذلك الخدمة ديالو كيف دايرة واللون ديالو، الالوان اللي مدخلين فيه الوان اللي هما زوينين بزاف. هانتو كي كتلاحظوا صراحة خدمة زوينة. ها قفطان اخر كي كتلاحظوا زواق المعلم، العقاد بلديين هابطين حتى لتحت منبت بالاحجار. كتلاحظوا التصميم ديال هذا القفطان كذلك الالوان اللي فيه تصميم مختلف، الوان متناسقه، العقادي جايين له في الجنب. كتلاحظوا الخدمة صراحة خدمة زوينة بزاف. هذا مطروز بالطرز الرباطي وبالصقل الحر كذلك بالحرير. شو الخدمة ديالو منبت بالاحجار، كتلاحظوا الخدمة ديالو كيف دايرة. هذا باللون الاخضر زواق المعلم، السفيفه بالصقل الحر، العقادي نص طوق منبت بالعقيق وكذلك بالاحجار مع مضمه. كتلاحظوا الخدمة ديالو كيف دايرة واللون ديالو كيف داير، مدخلين فيه من الداخل كاين لون موف. هذا اللون الازرق نفس الخدمة، كيختلفوا فقط في اللون. صراحة خدمة زوينة وكذلك القفطان غزال كيحمق. هانتو كي كتشوفوا ها هو قفطان اخر. هذا القفطان هذا مشارجي بزاف، كي كتلاحظوا الخدمة ديالو زوينة بزاف، مطروز بالصقل الحر وملبس بالاحجار، مدخلين فيه شحال من لون، جايين الالوان تناسقين مع بعضياتهم. هذا قفطان في اللون الاسود، مدخلين فيه تقريبا 4 ديال الالوان، جايين متناسقين مع بعضياتهم، الخدمة زوينة بزاف. هانتو كي كتلاحظوا الطرزه ديالو كي دايرة. هانتو كي كتلاحظوا هذا القفطان هذا منبت بالعقيق كذلك بالاحجار، مطروز بالصقل الحر، سفيفه بالصقل الحر. لاحظوا الخدمة ديالو كيف دايرة. كنتمنى على ان هاد التشكيلة هذه تنال اعجابكم ان شاء الله.